هذه رسالة للعلماء المنافقين، وهذه رسالة كمان للناس اللي بيقولوا عنهم إحنا رجال الدين، إحنا مشايخ هذه الأمة، إحنا معنا شهادات ومعنا دكتوراه ومعنا يعني مراتب طيبة، إحنا كل الناس بتحبنا. أنت بتطلع لي في المساجد، أنت بتطلع لي في المساجد إيش تتكلم؟ بتطلع لي على منصات التواصل الاجتماعي إيش تتكلم؟ عن الوضوء، عن التوبة. هذا شيء عظيم بإسلامنا، ولكن هذا الشيء ما بيغنيك عن انه انت تنصر اخوانك في شمال غزة. اخوانك في شمال غزة قاعدين هنا بين بيت وبيت، دقنا اصناف الموت، ناس منا انحرقت، ناس منا ماتت، في ناس عطشانة، في ناس جوعانة. والله العظيم ما تجرأ علينا عدونا الا بسكوتكم يا منافقين. اتقوا الله سبحانه وتعالى. والله العظيم لو انكم مش منافقين لنصرتم اهل فلسطين. والله العظيم لو انكم مش منافقين. اسمعوا، بدي اقول لكم كلمة، حتى ما تاخذونا بعلمكم، وما العلم مش بس اسم. انا عالم بالاسم، العلم بده افعال، الدين بده افعال، بده تضحية. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ايش؟ الجنة حفت بالمكاره. بدك الجنة بدون ما تدفع ثمن عايش. والله العظيم حرب غزة كشفت امثالكم الظلمة. انتوا سكوتكم قتلنا اكتر من المعاناة اللي احنا بنعاني فيها. انتوا مسكوتكم ذبحنا وحرق قلوبنا. انت بس بدك تقول عن حالك عالم في الامة وانت من مشايخ الامة. والله انكم كذابين ومنافقين. ليش؟ الله سبحانه وتعالى قال ايش؟ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال لك؟ ما وقر في القلب صدقه العمل. ما وقر في القلب صدقه العمل. يعني انت لما بدك تقول لا اله الا الله بدك تعمل فيها. يعني انت لما بدك تقول انا عالم بدك تعمل في علمك، لانه انت حملت امانة بس خنت الامانة. بتعرف ليش انت منافق؟ النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال؟ قال صفات المنافقين ثلاث، بدي اذكر لك واحدة منهم: من ائتمن وخان. انتم ائتمنتم على دين، على أمة محمد بدينكم. ليش دخلت في مجال العلم؟ ليش كنت عالم من علماء الأمة؟ عشان تخذلونا؟ الله سبحانه وتعالى بنظر إلكم وشايفكم، شايف كيف خذلانكم. لو طلع رئيس دولة أو وزير قال لك اطلع احكي لنا كلمة، كان مدحت الوزير ومدحت الرئيس، وكان جبت آيات قرآنية وكانت تحكي بحرقة وبمحبة. أما أهل فلسطين اللي محتاجينكم سبتوهم وتركتوهم. لا تيجي تقول لي ليش بتقول عنا منافقين. احنا ما بدنا اسلام باسم، لا اله الا الله محمد رسول الله بدون عمل. لا تقرأ لي القرآن الكريم بدون ما تعمل فيه. لا تقرأ لي الاحاديث النبوية وتقول لي النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي علمنا الدين واحنا بنتبع سنته، وانت مش متبع وصية النبي صلى الله عليه وسلم. انتم خنتم النبي صلى الله عليه وسلم. والله العظيم احنا اليوم محتاجينكم في هذه الدنيا، احتاجناكم وطلبناكم تقفوا معنا، بس انتوا سبتونا. بس يوم القيامة راح تحتاجونا وراح تجولنا وتقولوا لنا اشفعوا لنا. لا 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 لا، راح نقول لرب العالمين يا رب هدول الناس خذلونا، يا رب هدول اتعلموا العلم وكتموه، اتعلموا العلم وادعوا انهم اهل الاسلام واهل الدين وسبونا. يا رب يا رب زدهم فوق عذابهم عذاب. والنادي على النبي صلى الله عليه وسلم قل له يا رسول الله، يا رسول الله هذول الناس خانوا عهدك وخانوا دينك وكتموا دينهم وما ائتمروا بأمرك ولا مشوا بوصيتك. يا رسول الله لا تشفع لهم. هذا قولنا يوم القيامة حنقوله. والله إيمان الأمة كلها في كفة، وإيمان أهل غزة في كفة واحدة. وكان حقا على الله نصر المؤمنين. فإحنا ناس راح ننتظر نصرنا من الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى إذا وعد لا يخلف، وكان وعد الله حقا والله لا يخلف وعده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.